قصة في القطار. تعد هذه التجربة الأدبية أول قصة مصرية حقيقية خالية من الترجمة أو الاقتباس أو التعريب. إنها نص مصري في مكانه وإنسانه وأحداثه، كما أنها عند كثير من الباحثين ومؤرخي الأدب أول نص أدبي ينتمي إلى جنس القصة القصيرة في مصر والعالم العربي، وقد نشرت في جريدة السفور عام 1917. نص في القطار للكاتب محمد تيمور، تجربة أدبية تنتمي إلى نوع القصة القصيرة لأنها تقوم على عناصر ثلاثة، وهي الوحدة السردية والتكثيف الفني ووحدة الانطباع، وذلك من خلال توظيف جميع عناصر الجنس القصصي الفني، وهي قصة قصيرة الحجم حيث يمكن قراءتها في وقت قصير وجلسة واحدة، وهي تنتمي إلى الاتجاه الواقع التسجيلي حيث تناول فيه الكاتب قضية من قضايا المجتمع، وهي قضية مجانية التعليم بالنسبة للفلاح المصري في مطلع القرن العشرين ومحاربة الأمية. فقد التقت الشخصيات مصادفة لتبدي رأيها حول هذه القضية بما يكشف عن تباين انتمائها، ثم افترقت دون أن نجد انحيازا أو انتصارا لإحداها على الأخرى كي يترك القاص القضية للمستقبل يحكم فيها. ومن ملامح الواقعية فيها استخدام اللغة اليسيرية القريبة من اللغة الحياة اليومية، وتصوير الشخصيات المصرية البسيطة في الطبقات المختلفة تصويرا حيا واقعيا. الشخصيات، تعددت الشخصيات في القصة حيث نلتقي بست منها مجهولة الأسماء. هي الشخصية الرئيسية الراوي الذي يسرد الأحداث في القطار، وقد وصف نفسه في مطلع النص بأنه مكتئب النفس، أنظر من النافذة لجمال الطبيعة وأسأل نفسي عن سر اكتئابها فلا أهتدي لشيء، تناولت ديوان موسيح وحاولت القراءة فلم أنجح فألقيت به وجلست على مقعد واستسلمت للتفكير كأني فريسة بين مخالب الدهر. مكثت حينئذ أفكر ثم نهضت واقفا وتناولت عصاي وغادرت منزلي، وسرت وأنا لا أعلم إلى أي مكان تقودني قدماي، إلى أن وصلت محطة باب الحديد، وهناك وقف مفكرا ثم اهتديت للسفر ترويحا للنفس وابتعت تذكرة وركبت القطار للضيعة لأقضي فيها نهاري بأكمله. الشيخ المعمم وصفه الراوي بأنه أسمر اللون، طويل القامة، نحيل، كثيف اللحية، له عينان أقفل أجفانها بالكسل فكأنه لم يستيقظ من نومه بعد. ويؤخذ على كتاب تشويهه صورة الشيخ المعمم بذكر سلوكياته المقززة. الشاب الجامعي وصفه الراوي بأنه طالب ريفي انتهى من تأدية امتحانه وهو يعود إلى ضيعته ليقضي إجازته بين أهله وقومه. نظرت إلى الشاب كما نظر إلي الشاب، ثم أخرج من حافظته رواية من روايات مسامرات الشعب وهم بالقراء، وهم بالقراءة بعد أن حول نظره عني وعن الأستاذ الأفندي الذي وصفه الراوي بأنه وضاح الطلعة حسن الهندام. دخل غرفتنا وهو يتبختر في مشيته ويردد أنشودة طالما سمعتها من باعة الفجل والترمس. جلس الأفندي وهو يبتسم واضعا رجلا على رجل بعد أن قرأنا السلام فرددناه رد الغريب على الغريب. العجوز الشركسي وصفه الراوي بأنه شيخ بلغ 60، أحمر الوجه، براق العينين، يدل لون بشرته على أنه شركسي الأصل، وكان ممسكا بمظلة أكل عليها الدهر وشرب. أما حافظ الطربوش هو فكانت تصل إلى أطراف أذنيه، وجلس أمامي وهو يتفرس في وجهه رفقائه المسافرين كأنه يسألهم من أين هم قادمون وإلى أين هم ذاهبون. العمدة وصفه الراوي بأنه رجل ضخم الجثة كبير الشارب، له وجه به آثار الجدري تظهر عليه مظاهر القوة والجهل. جلس العمدة بجواري بعد أن قرأ سورة الفاتحة وصلى على النبي، ولكن كثرة العدد لم يخرجها عن حد وحدتها. إذا اجتمعت الشخصيات الستة صدفة في مكان واحد وهو غرفة من غرف القطار وزمن محدود، تتحاور وتتجادل فيما بينها حول قضية واحدة، وتنتهي القصة بنزول الراوي وتركه بقية الشخصيات. وقد تمكن الكاتب من تقديم نماذجه البشرية حية متحركة نراها رأي العين وهي تعمل وتتحرك، وكل نموذج من هذه النماذج يعكس ملامح الطبقة التي يمثلها فضلا عما تختص بها من سمات شخصية خاصة.
وللكاتب قدرة فائقة على تصوير شخوصه في عبارات قصيرة موجزة، والأسلوب الساخر المتمثل في التقاط التفاصيل الدقيقة الخاصة بكل شخصية، فأعطى كل شخصية من السمات والملامح الخارجية ما يميزها عن غيرها ويكشف عن عمرها وطبقتها الاجتماعية التي تنتمي إليها وبعض لوازمها السلوكية. استطاع الكاتب أن يحقق لقصته القصيرة الوحدات الثلاث هي: وحدة الحدث. بنيت هذه القصة في القطار من مقدمة تمهيدية تمثلت في الفقرات الثلاث الأولى، عرض فيها الكاتب أو الراوي لزمان القصة الصباحي النهاري ومناخها المنعش وحالته النفسية الحزينة القلقة الباحثة عن علاج ودواء. تمثل في القراءة ثم الجلوس للتفكير، ثم تمثل العلاج لديه بطريقة غير إرادية في السفر. وكانت وسيلة السفر القطار. حدث واحد يتمثل في قيام الراوي بالسفر بالقطار إلى خارج المدينة، حيث الخضرة والطبيعة الجميلة ترويحا للنفس المكتئبة من طول العناء ومشقة الحياة. ويتسم الحدث فيها بالنمو والتطور، حيث يبدأ من بؤرة متحركة تجمع بين الأضداد الطبيعية الجميلة والحالة النفسية السيئة، ثم يتصاعد بها الحدث حتى يركب القطار ويصف لحظات الانتظار، ثم يستقر بها المقام في إحدى عرباته، ثم توافد بقية الشخصيات لتتلاشى الأزمة الشخصية النفسية، فتنتقل إلى أزمة القصة الحقيقية، إلى منعطف آخر تمثل في أزمة اجتماعية هي أزمة تعليم الفلاح، والتي جعل منها محور حديث الشخصيات داخل عربة القطار بين مجموعة بشرية ممثلة لفئات متنوعة من المجتمع المصري عصرئذ. ويقوم الحوار بدور التصعيد التوتر النفسي لدى الشخصيات، حيث يشتد الجدل فيما بينها ويظهر التناقض على أشده، وتعبر كل شخصية عن موقفها من تلك القضية، وينتهي الحدث بنزول الراوي من القطار. وحدة الزمان، وهو صباح أحد الأيام ولا تتعدى فترة أحداث القصة ساعتين أو ثلاث. وحدة المكان، وتتمثل في مكان أو لا تمثل فيه الحديقة، ثم أماكن ثانوية تمثلت في الطريق والمنزل ومحطة باب الحديد والأرض والضيعة ومحطة شبرة اليوبية، ثم المكان الأساسي الذي شهد الحدث الأبرز، وتجمع شخوص القصة القصيرة وهي غرفة من غرف القطار. وقد وفق الكاتب في اختيار البيئة المكانية، حيث يتسع المدى المكاني ليستوعب الريف والقطار المنطلق إلى آفاق غير محدودة، ويمكن النظر إلى القطار على أنه تجسيد لطبيعة المرحلة، إذ يمثل مرحلة انتقالية في تلك الحقبة من تاريخ مصر، وهو ينمي عن منعطف حضاري جديد يتمثل في الموضوع الأساسي للحوار وهو مجانية التعليم. وقد امتلك الكاتب مقدرة فائقة على تصوير الشخصيات بأسلوب ساخر وعبارات قصيرة وجمل موجزة، قادرة على التقاط التفاصيل الدقيقة الخاصة بكل شخصية بما يكشف عن طبيعة كل شخصية وطبقتها ولازمتها التي لا تفارقها. ومن ثم جاءت الشخصيات متميزة السمات والملامح دون أن يحدد لها أسماء دالة عليها، كما اتضح في عرضنا لشخصيات قصتنا القصيرة المقروءة. أما أسلوب الحوار فقد سيطر على نصف القصة الأخير، فأحال إلى مشهد مسرحي، وقد جاء بعض الحوار ساخرا. ويرى الزميل الدكتور عبد الفاتح منصور أن الأسلوب جاء بعضه خطابيا زاعق الخطابية بما لا يتناسب مع طبيعة الفن القصصي الذي يرفض الخطابية والنزعة التعليمية المباشرة. وقد وظف الكاتب الحوار للكشف عن النزعة الطبقية المتعالية لدى بعض الشخصيات كشخصيتي الشركسي والعمدة، كما كشف الحوار أيضا عن اللامبالاة لدى طبقة الأفندية وفضح خوائهم الفكري، كما كشف في الوقت نفسه عن امتلاء الشاب بالتلميذ بالأمل في المستقبل والرغبة في التغيير. وقد استخدم الكاتب اللغة الفصحى البسيطة القريبة من لغة الحياة اليومية في السرد والحوار على السواء، وإن كان الحوار قد ظهرت فيه بعض الألفاظ العامية المحدودة، مثل قول الكاتب على لسان العمدة صدقت يا به، أنا مولود بها وبي، وقوله على لسان الشركسي أدبسيس فلاح، وقوله على لسان الأفندي برافو يا أفندي برافو برافو.